مأساة البعض في هذه الحياة أنهم يتزوجون ولا يحبون، يتكاثرون ولا يربون، يعملون ولا يتقنون، يقولون ولا يصدقون، يقرؤون ولا يفهمون، وإن فهموا لا يفعلون. مأساة البعض في هذه الحياة أنهم يسمعون أكثر مما يرون، يواجهون بالحقائق ولا يقتنعون، يحقدون أكثر مما يتسامحون، يقتلون الطموح أكثر مما يشجعون، ويعرقلون تقدم الناجح ومعنوياته يحبطون. مأساة البعض هي رؤية أخطاء غيرهم بينما هم عن أخطائهم محامون. مأساة البعض اعتقادهم أن من خلقهم لم يخلق غيرهم، ألا بئس ما يعتقدون. يقول عليه الصلاة والسلام: ثلاث أقسم عليهن وأحدثكم حديثا فاحفظوه، فأما الثلاث التي أقسم عليهن فإنه ما نقص مال عبد من صدقة. لو أنك تملك 1000 ريال ثم تصدقت ب10 أو 20 ريالا، فلا تقل أصبح عندي 990 أو 980 نقص مالي، والله إن الله يعوضك بنص هذا الحديث. أقسم عليهن ما نقص مال عبد من صدقة. والله تعالى يقول: وما أنفقتم من شيء فهو يخلفه. يقول رافع بن خديج رضي الله عنه: الصدقة تسد 70 بابا من أبواب السوء. من أبواب السوء أن يعقك ولدك، من أبواب السوء أن يحتال عليك أحد ويأخذ مالك، من أبواب السوء أن يصيبك مرض، من أبواب السوء أن تصدم سيارتك، من أبواب السوء أن تفصل من وظيفتك، من أبواب السوء أن يحترق بيتك، من أبواب السوء أن يؤخذ مالك. أبواب السوء كثيرة. يقول رافع بن خديج: الصدقة تسد 70 بابا من أبواب السوء، يسدها الله تعالى عنك. وأفضل الصدقة على ذوي الرحم. تحسن إلى أختك، تحسن إلى ابنتك المتزوجة، تحسن إلى خالتك، إلى عمتك، إلى عمك، إلى خالك. كلما كان رحما فإن الصدقة عليه أفضل. ولو كان رحما كاشحا، أيضا رحم بينك وبينه مشاكل، وتصدقت عليه فالأجر أعظم. قالت أم سلمة: يا رسول الله، أشعرت أني أعتقت وليدتي؟ عندها جارية وأعتقتها، أصبحت حرة، والعتق من أفضل الأعمال. قالت: أشعرت أني أعتقت وليدتي؟ فلم يقل صلى الله عليه وسلم لها مؤيدا: نعم العتق له أجره وثوابه وكذا، لا. قال: أما إنك لو أشعرتني، لو أخبرتيني قبل أن تعتقيها لأمرتك أن تعطيها أخوالك، يعني أن تبقيها أمه مملوكة وأن تحسني بها إلى أخوالك، لأنهم قوم ضعفاء يحتاجون من يساعدهم في البيت. قال: أما إنك لو أخبرتني لأمرتك أن تعطيها أخوالك. هذا يدل على أن الصدقة على ذي الرحم أفضل وأعظم أجرا. خاصة بعض الناس أبنائه والعياذ بالله لا يصلون، أو يصلون أحيانا يتركون أحيانا، أو أنهم يصلون متأخرين عن الوقت. فهل يوجد دعاء معين؟ نعم، يوجد دعاء خاص هو من أفضل الأدعية التي يمكن أن تقولها لحل هذه المشكلة. استمع أولا لهذه القصة بعد إذنك. تقول إحدى الأخوات: أنا كانت بنتي في صف 5 ابتدائي، وكانت الله المستعان يعني صلاة ثقيلة عليها، لدرجة أني في يوم من الأيام قلت لها: قومي صلي، وراقبتها فلقيتها تكذب، تقول صليت وهي ما صلت. تقول: فشديت عليها، وهذا الموقف ضايقني، وبكيت وخاصمتها ولمتها، خوفتها بالله، ما نفع ذلك معها. لكن في يوم من الأيام تقول هذه المرأة يعني في إنسانة قالت لها قصة، وهي أنها زارت قريبة لها عادية ليست كثيرة التدين، لكن لما أذن المؤذن قام أبنائه يصلون من غير أن تطلب منهم ولا تناديهم ولا شيء. تقول: فقلت لها: كيف أبنائك يصلون من أنفسهم بدون خصام ولا تذكير؟ قالت المرأة: والله ما عندي شيء أقوله لك إلا أني من قبل أن أتزوج وأنا أدعو الله تبارك وتعالى بهذا الدعاء الذي ورد في القرآن عن إبراهيم عليه السلام. الدعاء هو: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي
ربنا وتقبل دعاء. تقول هذه الأخت: أنا بعد هذا لزمت هذا الدعاء في سجودي وقبل التسليم وفي الوتر وفي كل أوقات الإجابة. تقول: والله يا ناس إن ابنتي هذه الآن بالثانوي أصبحت هي التي توقظنا للصلاة وتذكرنا فيها، وإخوانها كلهم والله ولله الحمد يحرصون على الصلاة. حتى أمي زارتني ونامت عندي لفت انتباهها حرص ابنتي على الصلاة، وكيف أنها تستيقظ وتدور علينا تصحينا للصلاة. نعم، هذا دعاء قاله أبو الأنبياء عليه السلام. هذه أدعية أنبياء ومرسلين وعباد الرحمن الذين هم أهل الجنة. فإذا كان الله لن يستجيب دعاء هؤلاء فلمن سيستجيب؟ وإذا كان الله استجاب دعاءهم فلماذا لا يستجيب نفس الدعاء إذا قلته أنت؟ وهو الذي دعاك للاقتداء بهم، فقال: لقد كان لكم فيهم أسوة حسنة من كان يرجو الله واليوم الآخر. أخي الكريم، أختي الكريمة، اجتهد في دعائك بهذه الأدعية المستجابة، حتى ولو لم يكن لك زوجة أو أبناء، فإن مستقبلك أو مستقبل عائلتك قد يتوقف على نوع الكلمات التي ستختارها عندما تخاطب الله تبارك وتعالى. احفظ الأدعية المستجابة للأهل والأبناء، ذكرناها اليوم، وإن شئت فصور الشاشة. الأدعية هي: ربنا هب لنا من أزواجنا وذرياتنا قرة أعين واجعلنا للمتقين إماما. الدعاء الثاني هو: رب هب لي من لدنك ذرية طيبة إنك سميع الدعاء. الدعاء الثالث: رب اجعلني مقيم الصلاة ومن ذريتي ربنا وتقبل دعاء. أسأل الله أن يستجيب دعاءنا ودعاءكم ويجعل